السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وياكم علي حسين من مركز أنور أبل. طبعا اليوم جبنا لكم شغلة حلوة وجديدة، وهي لاصق الجام الجيلاتيني ال privacy، وهو المظلل بين قوسين. طبعا هذا اللاصق جام وصل جديد حصريا من وكالة مركز أنور أبل، وفرناه إلى الزبائن الكرام وإلى الزبائن اللي عندهم أجهزة تغليف مركز أنور أبل أو وكالة مركز أنور أبل. طبعا هذا اللاصق الجام ال privacy المظلل توفر إلى كل جهاز بالعالم. يعني إذا عندك أي جهاز بالعالم، مثلا إن كان هواوي أو سامسونج أو آيفون ولا آخره من الموديلات، طبعا وفرنا لكم هذا اللاصق الجيلاتيني ال privacy. طبعا من ميزاته انه اول شيء انه جيلاتيني، وثاني شيء انه الملمس مالته matte، يعني ما يخلي البصمات على الشاشة، وثالث شيء يعني بنفس الوقت هو مظلل. طبعا انت اذا عندك جهاز تغليف مركز انور ابل او وكالة مركز انور ابل، تقدر هذا اللاصق الجيلاتيني ال privacy تخليه الى اي تليفون بالعالم. طبعا احنا استخدمنا ال S10 Plus وقصيناه له بالجهاز ولزقناه له، وراح يشوفون النتائج ان شاء الله.